هذا المهرجان العديد من الإبداعات والمناشط والفقرات الجميلة، منها الأنشودة الدينية، أيضا أنشودة السلام والأغنية التراثية وأغنية الوطنية ونبر الحماس، أيضا الجلالة بالخطوة المعتادة والخطوة السريعة والقصة القصيرة والمونولوج والإسكتش الدراما والمعارض. هذا المهرجان وجد استحسان ونال إعجاب الحضور من العسكريين والمعاشيين والضيوف الذين شرفوا الحفل. هذا المهرجان أتى تزامنا مع عيد القوات المسلحة 63 تحت شعار الفينا مشهودة، والقوات المسلحة تقدم الغالي والنفيس من أجل الوطن. إذا نحن وأنتم نغني للوطن الغالي، الوطن يعني الذي نقدم من خلاله الأرواح رخيصة فداء له. إذا نحن يعني نرحب بكل المشاهدين ونرحب بضيوف أجلاء معي في داخل هذا الاستديو، نفصح يعني عنهم في الفقرة القادمة. ووطني فداك النفس يا وطن الكرامة والسلام، يا موطن الثوار من شعب يناضل في التحام، هم يا بلادي بنات مجدك فاسبحي في الغمام. إذا نحن وأنتم وفرقة سلاح المهندسين نسمع للوطن. أهلا ومرحبا بكم. أقسمت ألا أحتمي أو غير حسنك بالمحن، أقسمت ما دام الهوى بالعين حدث بالعلن. بالذي عشق النساء وكيدهن، أقسمت ما دام الهوى بالعين حدث بالعلن. العشق
يهزأ بالذي عشق النساء وكيدهن. أقسمت ما دام الهوى بالعين حدث بالعلن. ما زلت في شرق الصبا وطنا عزيزا محتما. النيل أهداك الحياة أوضع الشقان فن. ما زلت في شرق الصبا وطنا عزيزا محتما. النيل أهداك الحياة أوضع الشقان فن. وتعانق الورد الضفاف وحار في الإبداع جن. ما زلت في شرق الصبا وطنا عزيزا محتما. النيل أهداك الحياة أوضع الشقان فن. وتعانق الورد الضفاف وحار في الإبداع جن. والنجم أرسل ضوءه والنجم أرسل ضوءه. واندس في عمق الزمن والنجم أرسل ضوءه والنجم أرسل ضوءه. واندس في عمق الزمن. هذا ابن سودان الطغى ما خاب يوما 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 ما ارتهم. أعطى النفيس وأسبلت لألاه لألاه فوق الكفن. هذا ابن سودان الطغى ما خاب يوما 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 ما ارتهم. أعطى النفيس وأسبلت لألاه لألاه فوق الكفن. هبت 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 نسائمه ضحى شعرا تنزه واتزن. وانشر بدرا في الدجى وانداح زوبا في عدن. هبت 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 نسائمه ضحى شعرا تنزه واتزن. وانشر بدرا في الدجى وانداح زوبا في عدن. صمت وهجلي زهى شهد تمازج واللبن. طير تيمم جوه
صمت وهجليج زهى شهد تمازج واللبن طير تيمم جوه غردا يحن إلى فنن سودان عد ما طغى للعالمين ولا جبن سودان عد ما طغى للعالمين ولا جبن سودان عد ما طغى للعالمين ولا جبن لله در حداتنا والمخلصين مدى الزمن لله در حداتنا والمخلصين مدى الزمن لله در حداتنا والمخلصين مدى الزمن سودان ود ما طغى للعالمين ولا جبن سودان ود ما طغى للعالمين ولا جبن سودان عز ما طغى للعالمين ولا جبن لله در حداتنا والمخلصين مدى الزمن لله در حداتنا والمخلصين مدى الزمن لله در حداتنا والمخلصين مدى الزمن من جديد نتواصل معكم في سهرتنا العسكرية. هذه السهرة التي يعني أتت عقب مهرجان الإبداع العسكري وأيضا يعني عيد القوات المسلحة 63. تحية لكم من جديد. الألف واللام والجيم والشين رجال الجيش المنتشرين كم عبوا ذخيرة وطردوا كمين أحيي الكاكي بكل ألوانه الكاكي السادة والبيس يحانوا لولا الكاكي أن إحنا نعانوا ورجم وردع كل من خانوا أهي المدفع أهي المدفع لو تعرفني إني متيم مشتاق لليوم اللي عندي مغيم ولما الدوشك تقنى وتمتم ولما الجيم من بعده تكلم أقوم من داخل الصف واتقدم عشان أجاور صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وانا يا الكاكي ولما أشوفك جد تمسكني الغيرة ليه ما مسكت المدفع وليه ما شلت ذخيرة وليه ما خضت معارك وما دقيت قسطيرة وليه ما مت شهيدة وكن في بينكم سيرة. المشاهد العزيز عبر فضائية السودان ضيوفي داخل الاستديو سعادة الملازم أول عمر عثمان علي أحمد الأعسر الذي حاز على المركز الأول في مهرجان الإبداع العسكري عن الضباط. أيضا المساعد فني محمد علي عبد المجيد أحرز المركز الأول في ضباط الصفوة الجنود. مرحب بكم من جديد. أهلا ومرحب سعادة الملازم أول عمر الأعسر كما يحلو للمستمعين وكما يحلو للمشاهدين عبر هذه الفضائية وعشاق الشعر وعشاق الحماس. مرحب بك وأنت مشارك في مهرجان الإبداع العسكري 15. مرحب بك. مرحب بك الأخت آسيا الخليفة قبلة ومرحب بكل الإخوة داخل الاستوديو وفرقة سلاح المهندسين وتحية عبركم لكل الذين يشاهدون بث قناة السودان داخل وخارج حدود الوطن والتحية عبركم لقواتنا المسلحة وهي تفرض هيبتها وسيطرتها على هذا البلد وتبث في هذا الشعب المعطاء روح الأمن والطمأنينة ونقول لهم كل عام وأنتم بخير بمناسبة العيد 63 ونتمنى أن تكون قواتنا المسلحة أكثر منعة وقوة وعطاء.
جاء شعار عيد القوات المسلحة 63 تحت شعار الفينة مشهودة. بالتأكيد يعني في طيلة الفترات الفاتت أو الشهور القليلة الماضية، يعني كل السودان شهد انتصارات القوات المسلحة في العديد من مناطق السودان، سواء كانت في جنوب كردفان، سواء كانت في النيل الأزرق، سواء كانت في دارفور، وادي هور، وعين سيرو، بالإضافة لجبال عدولة، عسلايا، كساب. انتصارات كبيرة جدا يعني خلت السودان آمن ومستقر، والقوات المسلحة بقت تشارك في الإبداع، في الحماس، في الوطن، الأغنية التراثية، كأنها وترسل للخونة يعني السودان آمن. نحن خلصنا من حاجة اسمها عمليات وحاجة اسمها حرب، الآن جينا نبدع عشان نوري كل الشعب السوداني إنه السودان بخير وأمن وسلام. الملازم أول الأعسر مشارك في مهرجان الإبداع العسكري، وكان مهرجان يعني فريد في نوعه. حدثنا عن مهرجان الإبداع ال15 وانطباعك عنه. أولا أنا طبعا في هذه المهرجان سعيد جدا بأنه أتيحت لي الفرصة أنه أشارك باسم الفرقة السادسة مشاة. نعم. ومن هنا أنا أبث تحياتي للفرقة السادسة مشاة قيادة وضباطا وضباط صف، وكل الإخوة بقطاع شمال دارفور. نعم. الفاشر، أرض السلطان. وسعيد جدا أنه أكون في هذه المرة غايد الفرقة الموسيقية أو فرقة التوجيه المعنوي المشاركة في هذا المهرجان ال15. وأنا بحيي هذه الفرقة وبحييها وبالفوز الذي أحرزته. نعم. قد تكون حيز على 4 كاس في هذه المنافسة. نعم. والتحية كمان برضو لأخواننا في سلاح المهندسين لإحرازهم المركز الأول. نعم. العام في المهرجان. وبحيي كل الذين قاموا على أمر المهرجان حقيقة يعني أتى أكله، وكل مرة نحن بنجي بنشارك في المهرجان. والمهرجان هو حراك ثقافي يجمع كل قيادات الجيش وكل وحداته. نعم. وكل سحناته من شتى ربوع السودان. نعم. وبالذات نحن يعني بنتلاقى ونجتمع في هذا المهرجان وبنستفيد فائدة كبرى من التراث مما تسريه القوات المسلحة أو الفرق المشاركة من تراث ومن جلالات. نعم. ومن إبداعات من شتى ربوع السودان. نعم. فهذا المهرجان كان جاء بصورة طيبة وأخرج إخراج طيب، والحمد لله إن شاء الله يكون كله موثق في إدارة التوجيه والخدمات بإذن الله، ويحكس إن شاء الله في كل الوحدات داخل السودان الخرطوم وخارج الخرطوم إن شاء الله. وخارج الخرطوم بالتأكيد يعني هو مهرجان كان فريد في نوعه، يعني ما تحدث عنه كل الحضور، يعني حضروا له معاشيين بالإضافة لمواطنين محبين للقوات المسلحة. ولكن يعني ملازم أول عمر الأحسر كان يشارك عن وحدة عسكرية أو عن الوحدة الطبية، وهذه المرة هو قائد لفرقة موسيقية وأتت بالعديد من الكاسات والانتصارات والفوز. يعني هذا هي يعني بجد يعني، وانت أتيت من هناك قائد للفرقة، وشاركت أيضا فزت في المركز الأول في إلقاء الشعر ضباط، شهادة وفوز وكؤوس تحريزة للفرقة السادسة مشاة. إحساسك وأنت مشارك من الفرقة السادسة وجاي من مناطق عمليات ومن ثم مشاركة في المهرجان؟ كان طبعا يعني أنا سبحان الله يعني ما كنت إنه حتى المنطقة اللي أنا كنت فيها يعني ما كنت متوقع إنه أنا أجي أشارك في هذا المهرجان. أنا كنت في منطقة نعم. جبل مرة، منطقة كاغور. أنا من هنا بحيي الإخوة في منطقة كاغور وفي قيادة اللواء 61 في كبكابية. نعم. فأتيحت لي الفرصة جزاهم الله خيرا، وكان بدعم ودفعة معنوية من سيادة اللواء الركن عادل حسن حامد الجمري قائد الفرقة السادسة مشاة. أنا بحييه. نعم. وحيي كل أركان حرب ورؤساء الشعب وقادة الألوية إنه يتيح لي هذه الفرصة بهذه المشاركة، وأنا سعيد جدا بأنه الحمد لله كنت عند حسن ظنهم، وكنت في الثقة ربنا وفقنا الله سبحانه وتعالى إنه نحرز المركز الأول. نعم. وأنا بحييك برضو الأخت آسيا الخليفة قبل لإحرازها المركز الثاني،
بعد أخونا المساعد محمد علي مهندسين وهو أحرز المركز الأول. بحييكم نعم. كلكم وبحيي كل الذين فازوا وكل الوحدات التي شاركت في هذا المهرجان باعتبارها هي فائزة بالمركز الأول. الغرض هو المشاركة وإسراء الساحة الفنية وعكس ما يوجد داخل القوات المسلحة من إبداع. نعم. بغض النظر عن المشاركة. نعم، احنا بنبارك لك الفوز وبنقول لك ان شاء الله عقبالك المهرجانات الجايه يعني، وبنقول لك كل سنه وانت طيب، عام سعيد وعمر مديد. كده نحن نسمع نص من النصوص اللي كتبتها. أنا ابن النيل وأرض أفريقيا السوداني دم لحم حفيد ناسا، حباب الضيف وصلى على النبي وحرم وطن جوانا كل ما يوم بيتمدد معزة وهم يشيلنا ويحترم غيرنا وعليه فدعا قريب نتلم. وانا ابن السلسبيل الجاري بالخير العميم منساب رمز الكبرياء والهمة وامجاد ما حواها كتاب نيلا في حياتنا خدر كم صحاري يباب شواطيه بتكيل العين سماح المنظر الخلاب جماله على الضفاف من الشرد حرير امواج صوت النم. وانا السوداني دم لحم لساننا ولوننا سوداني فلا تسأل عن الأنساب. قبائل سمحة نيلية وبتدعايش زنوج وعراب سمات الأكرمين الفيهم ايدهم في سخاها سحاب وعنقولة سلام كان جيت يقابلوك بالقدح في الباب وين زي ديلة في التاريخ فراسة وجود تراث وقيم. وطن الفسة مح جنة وملامحه بتشبه الفردوس روابيه بتميل غنى وترقص في ربوع وعروس زاليه الخليل غنى منو اللي بيقدر عليه يدوس ناس وملائكة وبين الحور وقلمان في ايديها كؤوس جبال من التبر والماس في تراب المسك ينشم. بلدا يا خلاق عاد شبيه عدم مثيل عدم قدر ما تكوس جناين المنقى والبابا شمال نخلة وجنوب أبنوس مواشي وخيل وسن الفيل ده غير الفيل أرض مسوس سنابل الخير مراد عطير إذا نقر العمار السوس قدر توسع بلاد الغير بلادنا لو تضيق ارحم. مداين تسحر الناظرين منارات العلم والنور جوامع رابعة صوت الحق تشيد للمحبة جسور وريت تمرق على الأرياف تعرف الطيبة يا معزور بيوت الطين قطاط القش تناطح بالمحنة قصور تقابلك لوحة شعبية بنيات سماح الحور مع النقارة في الجراري والدلوكة والطنبور جنيات يصب النايحة ينزل في المحاصة صقور يمين دنيانا لسه بخير في الزمن المروت عدم. وطن زي ده بلد زي ده بعد ده نسيبه امرق من ايدينا يروح لما ممكن ولا بيحصل ولا محتاج سؤال مطروح ده ما بيبرح سواد العين فداخو اقل حاجة الروح ده كل الناس عشان تموت ولا نحس خاطر يوم مجروح ده ما حوجنا شمس الغير ولا بحرمنا ضل الدوح ده ما طرد الغلابة حزن ولا جنبه بنعرف النوح ده ذا غرق الزمان في الهم يجي في بقانا مركب نوح ده السودان أرض الطابية والنيلين وصوتي أبوحنا أفريقي وكمان مسلم بعد دم التما بندم وسوداني وكمان مسلم بعد دم التما بندم وأنا السوداني دم لحم. أبشر والله التحية لك والتحية لكل القوات المسلحة والتحية لكل السودانيين ولكل زول قلبه على الوطن. تحية لك كثير ونحن نتواصل مع كل المشاهدين في هذه السهرة العسكرية الوطنية التي خصصت للوطن وللقوات المسلحة. ولكن بنقول لكل المشاهدين يعني نعود ونسمع من الفرقة الموسيقية فرقة المهندسين. مرحب بكم من جديد وتابعوا معنا. عليه الأسد
يا ولد ارعى بقيدك يشتغل ما توجد هي علينا يطبل ده بلدي للعميد حنظل بنعنا مرعدين واقفين ده بلدي للعميد حنظل بنعنا مرعدين يوم الدواسة التنفيذين فوزنا البشاير ما عميد هي علينا يا الدبل كان ظلمت وشلع برق الدوش كعباد الشرق كان ظلمت وشلع برق الدوش كعباد الشرق في الاشتباك الموت خلق سلمونا فوق البيت برق هي علينا يا الدبل ليش هنقتل ما له حد لو في مكان الصيد ولد ليش هنقتل ما له حد لو في مكان الصيد ولد دارين وراك غبت نبت دارين وراك غبت نبت يصير عجيب الوصل جد هي علينا يا الدبل قدرك عليه الاسد نايم بيخوف البلد قدرك عليه الاسد نايم بيخوف البلد بقيدك ارعى يا ولد ارعى بقيدك يشتغل وما توجد هي الليله يا الدبل عدونا يا الدبل عدونا يا الدبل رمينا ليك بدون سري علينا حدك الدبل طلع الضرس بدون بني هي لفرقة المهندسين وهذه الأنشودة الحماسية شنقدرك على الأسد. بالتأكيد يعني محال إنه جبان يقدر على الأسد أو يحاول الغابة اللي فيها الأسد. نحن بنرحب بكم من جديد وبقول أنا وانا الكاكي ولما أشوف طابورك عامر وحس خطوات تنظيمك في جواي بتغامر بسأل نفسي ليه ما بقيت من جنسك علشان المدفع سامر أحيي الكاف في جنودك وحيي القاش الضامر. التحية للقوات المسلحة أين ما كانوا. ونحن نعود طوالي ونرحب بالمساعد فني محمد علي عبد المجيد الذي أحرز المركز الأول في الإلقاء الشعري. أهلا ومرحبا بك أخونا محمد ومبروك. يعني شكل الحماسة فيك والحماسة في الفرقة الموسيقية بتمثل الأسد. نحن بنحييك وبنرحب بك كثير وانت حزت بالمركز الأول وعبرك بنهنيكم وبنهني فرقة المهندسين ولكل المهندسين ولكل القوات المسلحة وكل الفائزين. مرحب بك وانت مشارك في مهرجان الإبداع العسكري ال15 وأيضا فزت بالعديد من الفقرات. أيضا يعني لك تأليف لعدد من الأغنيات وعدد من الأناشيد اللي تقدمت من خلال المهرجان. مرحب بك. الله يعافيك. أول حاجة في البداية التحية للقوات المسلحة في بقاع الأرض. نعم. والتحية لهم في الثقور، التحية لهم داخل وطني، والتحية للمعاشيين والعودة للمفقودين والشفاء للجرحى، والتحية الخاصة لسلاح المهندسين شيخ الأسلحة الذي أحرز المركز الأول نعم لهذا العام مهرجان الإبداع العسكري ال15. تحية لهم قيادة
وضباطا وضباط صف وجنود ومحبين. القوات المسلحة يكفيها شرف إنها بتهب السودان الدفاع بالجهد والعرق والروح أيضا، ما في أكثر من كده. لك التحية والبيشاهد مساعد محمد علي أكيد بردد تنضموا أنتوا فيه الجيش. نعم. وهي يمكن يكون رباعيات أصبح العديد من مستمعين أو مشاهدين قناة السودان وقنوات أخرى وحفظوا الشكل يعني الحماسي لمحمد علي. محمد علي يعني بديت تكتب الشعر بألوان مختلفة. نعم. كده كلمنا، يعني أنت في الأحراش عندك لغة للشعر. نعم. وانت في مهرجان الابداع العسكري عندك طريقه. نعم. ده بالاضافه لانه الشكل الحماسي والشخصيه اللي انت اخذتها من خلال القوات المسلحه. ما في شك، المثل بيقول لك لكل مقام مقال. نعم. فانت لما تكون في فتره السلم بتدعو للسلم، لكن وقت تكون في وقت الكماج حتى يعني نحن الحرب فرضت علينا فرض. نعم. نحن ما هو حرب، نحن اساسا دعاة سلام، لكن فرضت علينا نعمل شنو؟ نعم. بالتاكيد يعني طالما انه الحرب فرضت الانسان بيدافع عن نفسه، عن عرضه، عن وطنه، ونحن والله بنحييك كثير. ودايرين نسمع نص يعني من النصوص اللي كتبتها جديده، ويا ريت لو النص اللي فزت به في المهرجان. طيب انا النص اللي فزت به اخليه لك شويه. كويس. النص السر. نعم. عيالي كم جس سحاب دخاخين الصي عوي المرافعين. عيالي يوم ده كان جه شغل تسوق كيف، ترى يوم ده كان جه بتلقى الرجال دناجر ما كبر عناجر، تتكلم الزخاير تتبكم الحناجر. احسب عيالنا ديل كم يوم داك شرابنا الدم، رجاله ديل فرج هم مقنع كشف بنات عم. ان قالوا خير نقول خير، وان غير نفيرنا بالكير. يوم ذاك كلامنا قسطير حرمنا شبع الطير. الجو صقور ابو الريش بندق عدونا دق عيش، ترى هاي دواسنا للطيش. اليوم ذاك شغل جيش، وقت ما المدفع يتكلم، وقت بارودنا ياكل نيم دوبا كان هوان. تفهم شنو السودان وحاول منه تتعلم، كان اليوم ذاك ما نظر. ذاك يوم دم، يوم دربكة الرشاش وذنب الهاون بالخب، جيتارات الصواريخ لما تتكلم، وفنان الضمير فينا قام اقسم وقال حرم يمين الليله. يا جيناك وربيناك وتكفلنا بهدومنا، ومويه برودنا كان الدم. جيتك تندق هامات وتقع ريحه الدموم. ابشر تنشم فقر تندق بالدبشك وبس تسمع حدا الكوراك وشخب الدم من الدانات. ابشر من الدانات بتسمع دم، من الكاتيوشة تسمع شو، وفوق بتشوف صقور الجو تجي تتلم. يوم ذاك ما بتسمع لو وليت او يوم ذاك بس بتسمع صو، ويتقدم نجيب ملايين. وكان متنا عيد شجر الهشاب ديلكم كم شاهدا بيعاكس لك، كم كترا امت شوك ويعيدك، كم جانا هداك فارس بنات العم يغنن له يجر النم. عريسنا ما رجع انجم ولا دنقر من الرصاص وقت ما صدره اتخرم. هبش في ضربة تبسم وساموا الليلة يتعلق شرف شان الوطن اسلم. جابوا الليلة فارس الحي مربع فوق مكان قصي، لا تقول انه هو بوحيد ما هو جرح، ده كان بلسم عز الناس جرف على الراس حريرة ايده كان الدم. نجيف ملايين وكان متنا يمين بنوتنا تتحزم، وكان ماتن يجيفوا الشف على الفطم ولا ينضم من السودان شبر. يا هناب زول ينعم فيا أدرو ويا أوهاج ويا مريم وجيناك اجل الخرطوم، ولا حد حلفه هو يعلم. القصة ما حكاية من اللي برقص من اللي بيحكم، حكاية عزة لوطن بتتقدم، حكاية العرض هو يا ناس، حكاية البلد دي هو يا ناس. لابد الناس تعي وتفهم. نحن المقتل تحول وتجيبه مثلنا في ساحة الدواس. جرب تعال كاتلنا يوم زغرود بناتنا. الوطن بتحملنا يا جبناه حي يا شم ولا كملنا. يا تو قبيلة غير الجيش تتمم في مواعيد، ويا تو قبيلة غير الجيش معالم واضحة تحديدا. يا تو إدارة غير الجيش
كل يوم للوطن عيدة وياتوا إرادة غير الجيش بتبني العزة بإيده. ناس ظلموه يا أخي الجيش قايلين بيقل له مقداره، وناس خانوه عديل الجيش قايلين بيفشوا أسراره. سر الجيش هو في فوق البوت، سر البوت هو في الكاكي، سر الكاكي في الجوجو، سر الجوجو في القوة، سر القوة في القوة. دي وحدة وكثيرة أسراره. تعالوا شوفوا لابس الكاكي كيف هو مقامه في داره، يشيل اللقمة من خشمه عشان يديها لصغاره وخرج للوطن علماء. دي وحدة وكثيرة أسراره. يا قبيلة غير الجيش رابطة الماضي بالحاضر، تكاتف للعلن ظاهر ما في معاشي، خبراء حرب ويجيبوا سلام نعتز به ونفاخر. حصل زرت السلاح الطبي، اتأملتوا في الجرح، شفتوا الموت عياله تحوم وترسم بالحزن لوحة، وزولا كان قبل لحظات وقت صحوه وما بيصحى، وتسمع نافي زمر الله نحمده كثير على الصحة. حصل شفت الصقور أكلت أخوك وصديقك، حصل ضغط العطش، بولك قبل ريقك، حصل مت وحييت يوماتي جوا فريقك عشان فارقت قوتنا اللي بيفرج ضيقك. حصل شفتوا البيوت اللي مرقوا منها هديل كيفين حالنا اللمات، شكل اللحظة لما يجي هداك في يوم أنا تعينت عمليات وتسمع عافية منك أمش، تكتر لك في الدعوات ولو يوم ساهي ما رديت. قلب الأم بيموت مرات وكيف الحال إذا فعلا ولادك مات، عفوك يا يوم ليه ولدك. سلام اخواني ولا اخواتي، طول ما اخواني هون ديل ولادك يوم حي ما مات. حصل فرتك كمين صندوق اتشتتوا في الغابة، سنين اتقطعت اخبار ما فيش ساهي زول اجابة، وجيت راجع لقيت السبت في بطن امه حامل به ويا دابة بيجروا يتأمل الضيفان من فوقهم بيكون يابا. نحن كلامنا بيعرفوا الرجال صندوقهم، ريحتنا الدموم كلين محلك فوقهم، شنقدر افندية وحنين ذوقهم يفهموا فيكم ما جلماتوا ناس بيشوقهم. نحن كلامنا ما اصبحتوا كيف مسيتوا، نحن حديثنا جر الزول واقطع خيته، نحن يمين ذاك الجبل نزيد تثبيته، نحن السمك تحت تمرق بخش بزيته، نحن الجوجو مركز عزنا وتفكير، نحن الموت معانا يبيت ويمش ليه غيرنا، نحن القيمة فوق الصي نحلق طيرنا نتقرية فوق يعبق بخور قسطيرنا شنقولك إذا الدانات فحيح وجوج، شنقولك إذا القسطير ده عبى ولجلج، إذا البارود عبق سهل الحديد ده كرج. شوف فعل الرجال اليوم ذاك يتفرج من غيرنا. نغني مع فرقة سلاح الموسيقى.
شكرا جزيلا لفرقة سلاح المهندسين وهذه الكلمات الجميلات المعبرات والموسيقى الحماسية. برحب بكم من جديد وضيوفي سعادة الملازم أول عمر الأعسر، أيضا المساعد فني محمد علي عبد المجيد. محمد علي، مرحبا بك من جديد، والفرقة الموسيقية ما شاء الله أداء رائع وأداء جميل جدا. كيف حرزت المرتبة الأولى أو المركز الأول؟ يعني الكلمات اللي فزت بها هل هي يعني كلماتكم كلمات من برا الفرقة الموسيقية؟ لا، نحن طبعا المهرجان الابداع العسكري الرابع عشر نعم كان احرزنا فوق المركز الثاني. نعم. وبمجرد ما انتهى المهرجان كان العهد بتاعنا انه يا جماعه نحن دايرين نجيب الكاس بتاع المركز الاول نعم. لسلاح المهندسين. نعم. فمن هنا بنذكر اخونا وقائدنا سعادة المقدم عبد الرحمن محمد حمد توده له التحية، اللي هو يعني بذل الجهد. يعني الناس اللي انت بتشوفيهم ديل، الناس ديل يعني ايام المهرجان دي مساهرين قاعدين في المهرجان، يعني ما بيمشوا لاهلهم نعم، في سبيل انه يجيبوا الكاس. نعم. بذل الجهد. النصوص اللي احنا بناخذها تم انتقاء او تنقيحها، نعم. يعني على اساس انه نحن بنقدم حاجه ما دايرين انها يحصل فيها شوائب، انتقاص من القيمه او من المعنى او من المضمون. نعم. المضمون. عشان كده يعني الناس كانت حريصه على انها تقدم حاجه في المستوى. نعم. والحمد لله الناس نجحت في الحاجه دي وقدمت اعمال كان حصيلتها المركز الاول، وده ما كثير على سلاح المهندسين شيخ الاسلحه. بالتاكيد طبعا، طالما انه هو شيخ الاسلحه بالتاكيد ما في فرصه لبقيه الفرق الموسيقيه الاخرى، ونحن والله بنبارك لكم الفوز. عنوان العمل كان شنو اللي فزتوا به في المركز الاول؟ عنوان الاعمال نحن فزنا بشتى من الاعمال، يعني بمعنى يعني كم كاس يعني؟ طيب عندك جبنا كاس في الوطنية. نعم. وجبنا كاس في السلام. نعم. وجبنا كاس في الدوبيت. نعم. وجبنا في كاس في الشعر ضباط الصف. نعم. وجبنا كاس في الجلالة الخطوة السريعة. نعم. وجبنا ثاني كاس، جبنا كاس المركز الأول في الدرع الأول العام. جبنا ثاني شنو؟ جبنا كاس في المونولوج. في المونولوج. يعني انت هسه كده حصلت يعني الكؤوس كلها، خليت لنا جناب عمر ده شنو؟ سبعة كؤوس ما شاء الله. والله ان شاء الله المزيد. يعني الاعمال بتاعتكم بتكتبوها انتوا وبتلحنوها. ايوه. انت واحد من الشعراء اللي كتبوا ولحنوا. نعم. دارين نعرف الفكره بتاعت محمد علي، بتكتب وبتلحن ولا بيجيك اللحن قبل الكتابه؟ والله شوفي انا قاعد الحن بعض الاعمال. نعم. انا ما بلحن كل الاعمال، انا يعني بلحن لا عمل. حتى نحن شغلنا بيكون ورشه. نعم. يعني شغل جماعي. يعني حتى بتتشاوروا فيه هواري. وعندنا انا بسميه استاذ قاسم. نعم. اخونا الرقيب اول قاسم ابراهيم له التحيه. واخونا محمد علي العبيد. نعم. واخونا عمر واخونا موسى وانور وعبد الكريم ونادر، ديل كلهم يعني بنكون شغالين شغل ورشه. نعم. لكن في زول بيكون بيستأسد باللحن. نعم. يعني بيكون بدخل فيه كذا تنوع لحني مازوره كده، فبالتالي اللحن بيكون باسمهم. نعم. لكن شغلنا ورشه. بتتفقوا فيه كلكم، يعني ما في زول بيقول لا يعني اللحن ده ما ينفع مثلا، او نغير اللحن ده للحن ثاني؟ ممكن نغير النص. بتقبلوا اراء بعض؟ ايوه بنقبل اراء بعض. بعدين يعني نحن مع سلاح الاسره الواحده. نعم. نحن بنقعد مع بعض. وبجد يعني كان حتى الحراك بتاعكم داخل القاعه كان مع بعض، وكان قائدكم طبعا معاكم بتتشاوروا وبتدخلوا. يعني نحن قائدنا لمن جينا عشان نقول له نحن ماشيين المهرجان. نعم. قال انتوا امشوا ابذلوا الجهد اللي عليكم، وانا لو جبتوا المركز الثاني الثالث اي مركز بتجيبوا انتوا عندي انا الاوائل. فكان ده الدافع بتاعنا. يعني كانك بتقول انه وجود القائد ما بين الافراد هو بيرفع من الروح المعنويه. ما في شك. يعني انا ما بقول لك حاجه، نحن القائد اينما ذهبنا
ودي ما كسرت لي، لكن دي الحقيقه. نعم. اينما ذهبنا في البرنامج بتاع المهرجان بنتصل عليه يا سعادتك ان احنا الليله شغالين. بيجي بيحضر، بل بيجي بيحضر من قبل 3 4 اعمال، يحضر ويقيف مع الناس كفرد من المجموعه. نعم. يعني احنا حرزنا المركز الاول، قال الليله انا عازمكم 10، قاعدين كلنا كاسره واحده. نعم. فدي من الحاجات اللي بتدعمك، الدعم المعنوي في القوات المسلحه وفي جميع الاعمال. نعم. اهم من الوازع المالي، لا، بس الدعم المعنوي نعم. هو اللي بيقدمك لقدام. نعم. لك التحية مساعد فني محمد علي عبد المجيد، ونتمنى لكم التوفيق. نعود لك سعادة الملازم أول عمر الأعسر. يعني سمعت كلام أخونا محمد علي والطريقة بتاعت يعني أعمال ونجاح. احنا دايرين نعرف إنه ناس الفرقة الموسيقية للفرقة السادسة مشال الفاشر، يعني كيف كونتوا أعمالكم؟ كيف كانت البروفات عندكم؟ هل وجود القائد معاكم زي ما ذكر محمد علي؟ كنتوا بتبربوا برضه في مجموعات ولا كل الناس بيبربوا براهم؟ كده كلمنا عن الحته دي. اولا انا خليني احيي فرقه المهندسين. نعم. وفرقه المهندسين انا ما غريب علي، وانا كنت يوم من الايام مع هذه الفرقه، وانا كنت 8 سنه شغال في داخل سلاح المهندسين في مكتب الاشاره. نعم. وقبل ما انا امشي الدفعه 16 تاهيليه، وانا من هنا بحيي الدفعه 16 تاهيليه. نعم. انا كنت يوم من الايام جزء من هذه الفرقه، فرقه سلاح المهندسين، وكنت بتحرك معاها. يعني كنتوا ناس بيت. يعني ما وانا بشهد لهم بالاجتهاد وبالتكاتف. نعم. تسلم. فسلاح المهندسين انا ما غريب علي، وانا سعيد جدا اليوم انه تكون معي فرقه سلاح المهندسين. نعم. بقدر ما كنت اتمنى انه تكون معي كذلك الفرقه السادسه مشاة. الفرقه السادسه مشاة. انا جيت في وقت يعني يمكن قبل المهرجان ب 20 يوم. نعم. قبل ان نتحرك للمهرجان، ولكن وجدتهم يعني مجتهدين. نعم. ومتكاتفين. نعم. واعمالهم كلها كاتبينها بنفسهم، كل الذين كتبوا الأعمال ولحنوها ووزعوها من داخل الفرقة الموسيقية. نعم. الفرقة السادسة مشاة. نعم. وهو مشهود لهم بالإبداع، مشهود لهم إنه دائما يعني بياخذوا الكاسات بالذات في الجلالات. بيقول لك ناس الغربية الجلالات دي حقتهم. نعم. بالذات في الجلالات. أخونا الرقيب أول محمد آدم حامد الكردفاني، أخونا الوكيل عريف معتز، أخونا كلهم أنا الفرقة من حكمدار الفرقة أو قائد القصر بتاع الفرقة. نعم. هو المساعد عبد الله خير السيد. كلهم أنا بحييهم، وهم أنا لقيتهم والله بيبرفوا. وكان يعني يمكن كانوا بيبرفوا قبلي، وبعد ما جو أنا حضرت معاهم البرفات لقيت كل أعمالهم مكتملة. نعم. وقعد معاهم السيد قائد الفرقة السادسة مشاة سعادة اللواء الركن عادل حسن حامد الجمري. ويعني كان يعني كلامه ووقفته معهم كان لها دافع قوي جدا، حتى انهم لما يتحركوا من الفرقه السادسه ما كانوا محتاجين لحاجه. نعم. ما كانوا محتاجين لاي حاجه، ووعدوا بانه شنو هم ان شاء الله يجيبوا الكاسات. فالطريف في هذه في تحركنا. نعم. عندنا واحد من اخواننا من افراد الفرقه كان بيسال بنت، عنده بنت صغيره. نعم. نحن متحركين هنا، قال لها نحن حنجيب كم كاس؟ قالت لي حتجيبوا 4 كاس. بس فلما نوصل هنا ضرب قال لها يعني فيه بنت صغيره تتكلم معاه، قالت له برضه حنجيب شنو؟ قالت لها يابا ما كلمتك قلت لك حتجيب 4 كاس. سبحان الله نحن فعلا شلنا 4 كاسات. وان شاء الله انا اتمنى للفرقه الفرقه السادسه مشاة انه مزيد من التكاتف ومن التقدم ومن البذل. وان شاء الله المره الجايه محمد علي شيل يحيلكم. ان شاء الله يعني ان شاء الله لو ربنا وفقنا وبقينا معاه، لانه بالذات الضباط ما بكون انا في هذا المهرجان المره الثالثه. المره الاولى شاركت في المهرجان 13 مثلت الفرقه السادسه مشاة. نعم. الفرقه 16 مشاة نيالا. نعم. والمهرجان الرقم 14 نعم. كنت ممثل ومع فرقه السلاح الطبي، وانا من هنا بحيي كل افراد السلاح الطبي وفرقه السلاح الطبي، وبالذات اخونا النقيب بهيج عبد اللطيف. نعم. وهو شاعر معروف يعني.
الهمبات اللغبش. نعم. والمره دي بقيت من شنو في الفاشل الفرقة. او في الفرقه السادسه مشاة. السادسة، نعم. فالضباط ما بيكونوا شنو دائما ثابتين في الفرقة، لكن ان شاء الله لو ربنا وفقنا وحضرنا الى المهرجان اللي بعده ان شاء الله نكون يعني نحرز اكثر من كده ان شاء الله. محمد ان علي شاء الله، يعني شكلك كانك بتقول لي محمد علي انه حننافسكم في المركز لا دي الاول ما فيها شك لو إن شاء ربنا الله. وصلنا العام القادم ونحن نتنافس وتفوز القوات المسلحة ان شاء الله. إن شاء الله. بالتاكيد هو الفوز للقوات المسلحه جميعا. بسم الله ابتديت في الجيش بقول كلماتي صناديد المحاصص يا نصر يوماتي، وده الجيش الوحيد مربوطة به صلاتي في اسود المقار اليوم بقول نماتي، وده الجيش اللي بيلضم في العداوة يقود أمنها البلاد بالراجمات السود، قضية التهريب خدت ليها حدود ومفها بالقتال بتنفس البارود، وده الجيش اللي بيردم في الصفوف قدام سوالهم فعل اتداولوا الإعلام، في عجن السلاح والدانة والألغام وفهمهم درس بالار بي جي والسام، سلاطين الحروب اللي في المغارة كعابة جمعوه العتاد معاه كم دبابة، الغش انه قلبه بالوطن ما بيابا يوم قبضوه ما قادر يقول إجابة. التاريخ بيسجل والأيام كتابة في نار مولعة باقة جوا الغابة، ضربوه العدو وخلوه حال التابة تارك عدته وجاري ويكورك يابا، يا جيشنا الأصم الما بعرف الهربة، قواتنا الجميع ضد العميل منكربة، بتهين الجبان تسقيهم والرشربة، بتهين الجبان تسقيهم والرشربة، الجيش بالصمود والنصر مال الساحة، نظفها البلد خلى البشر مرتاحة، بقى للعميل العقرب النتاحة علمهم دروس تفهموها صراحة، نحن الهاوزر والبازوقة والقناص، ونحن الجيش محال سمعتنا يوم تنداس، ونحن الجيش في العالم نحن أساس مما قمنا خاتين إيدنا في الرصاص، نحن صمود ونحن أساس ونحن شجاعة، نحن الدشكة والقرنوف حملنا قناعة، نحن نأدب العاصي ونزيد أوجاعة، نحن سلاحنا أسرع من ثواني الساعة، نحن الحنظل المسحون ونحن الكينة، ونحن الطامة للموت اللي بيجي يعادينا، نحن وقت مجود بنجيب عدونا رهينة والبخش الكمات أحسن له ما يعادينا. سلام لجيشنا في بلد حصونة متينة، فارتقت الجيوش جبت انتصارات لينا، الجيش المدرب في الجبال والطينة خلى عدوه ينكر أسرته ووالدينا، ما خيبنا جيشا في الحروب اتدلى، لبس الكاكي بعرق الهجير انبلى، في الميدان بكبروا دي مذاكر الله بيقضي نهار من فوق للعدو يتسلى، وجيشا في الدواس خلى العداوي انه بالهاوزر عصر داسوه طلعوا جنه، الجيش المدرب في الكمات انا منه جيش سوداني صرف كل الدول عارفينه، بنحارب معاكم في حروف حماسة، شيالين تقيل للوطن حراسة، حامين الجوار بالراجمة والقناصة ديل عزوا البلد قلعوا العميل من ساسة، ديل عزوا البلد قلعوا العميل من ساسة. رجعنا لك ملازم أول عمر الأحسر، ولكن إن شاء الله بعد ما نسمع لفرقة سلاح المهندسين في أغنية، خلوكم معانا وتابعونا. جيشنا عبود السم السم السم، جيشنا
ضي الصي ليلا وصباحا ضي ليلا وصباحا ضي عدونا كلامك ني يا الموت يا نجيبك حي حي عدونا كلامك ني يا الموت يا نجيبك حي جيشنا عقود السم جيشنا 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 عقود السم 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 جيشنا تشويم مرة ظهر البيت تدوين شق القرنين تشويم مرة ظهر البيت تدوين شق القرنين دق حرب جاب الزين بنشين فجر ديناميت دق حرب جاب الزين بنشين فجر ديناميت جيشنا عبود السم جيشنا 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 عبود السم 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 جيشنا وراي سرجوم البوت البوت أبلاي ده بيخاف الموت الموت وراي سرجوم البوت البوت أبلاي ده بيخاف الموت الموت صندوق مشى كاتم صوت تقولاي حطب الحبوت صندوق مشى كاتم صوت تقولاي حطب الحبوت جيشنا عقود السم جيشنا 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 عقود السم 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 جيشنا داناتك شو شو يصدروا رجوعا كو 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 داناتك شو شو يصدروا رجوعا كو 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 وضوا ملقوها الجو جابوه نصر من ضو جيشنا عقود السم جيشنا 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 عقود السم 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 جيشنا جيشنا عقود السم جيشنا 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 عقود السم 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 جيشنا جيشنا عقود السم شكرا جزيلا لفرقة سلاح المهندسين. ونحن في خواتيم سهرتنا العسكرية التحية للوطن والتحية لكل القوات المسلحة ولكل القوات النظامية الأخرى التي تعمل جنبا إلى جنب من أجل تأمين هذا الوطن الحبيب. سعادة الملازم أول عمر عثمان علي أحمد الأعسر، نحن بنحييك كثير وسعدنا بك كثير في هذه السهرة الجميلة، وأنت حائز على المركز الأول في الإلقاء الشعري ضباط في الخواتيم. يعني حنسمع شنو؟ قبل ما نسمع أنا لا يفوتني إلا أن أحيي كل أفراد شعبة التوجيه والخدمات بالفرقة السادسة المشاة على رأسهم الأخ سيادة النقيب رشاد عبد القيوم. نعم. الذين بذلوا كل ما في وسعهم لإنجاح الفرقة. نعم. وكان قنت الرباعي وينفقع بارود، نخلي وطاته ملالة وسماها رعود، الماء بسخى بالروح في الايام السود، لا ببرانا لا بمسك زمامنا يقود. أبشر والله. رجالا ما بناط النار نقول حي كرما، فتن ابن سنان وحاتم طي، قلب اليوم نحرناها ودقشنا الصي، طيعنا اللسد شدينا زاملة ري، ويا فزع بجضن وبنجد المتضايق، الدك البكير رمد العيون في دقايق، الجايين بالشر دايرقيف لنا عايق، انكاوشنا في طرف السنون مو حايق، دقا حاسة قحة والسيوف تتلالى، والخيل جقلبا والدنيا واقفة علالة، مرقول الغبش وقفوا مريويك سندالة، جابوا سليبة حمرة عين وعز،
ورجالا، والكوراك عوى وقام الخلوق الجارو، والسما فوقنا ظلم ويتردم صقارو، الهول البشيب من لهيب ونارو يا نجرارق الشبك اللي بخوض غمارو. نحن أولادك أعز وضراك وجنودك، ونحن بنحمي في يوم الكريهة حدودك، فيلمي دايما ليبر الأمام من جودك، بنحمل عرينك للبخون عهودك، ونيران المدافع الزي بروق السارية نتلقاها بهيبة وصدورا عارية. نحن أولاد شقا والترب الأسود الضارية فشاشين قبائل ما الدموع عن جارية. كانت دوشكا قرقر ولعت في دفاعنا، نطرب ليس مع صوته ونهز بضراعنا. نكبات الزمان ما بغيرا في طباعنا، قول لي عدونا ما بتشوف بطل ليك راعنا. والما سمعوا بغردون وقصة نحره، اسألوا عنه يوم جيش الخواجة ودحره. كل الجانا مخدوع بعتاد وسحره، ضايرناه لامتين انكمد في جحره. والجيش في الدواز قل لي مسمح شفتنه، في العركة معويل كذب اللي بيقرب منه. نحن عدونا وين ما جينا أخبار عنه، في لمحة بصر رتل اللوان دي بجنه. والموت اللي بكشر في الخلوق انيابه، هسن جانا نتباشر بولف حبابه. منو اللي بتوقع ويركز للبلاوي الشيلة، واهب نفسه ليه الله وبيشوفه قليلة. ده الجندي اللي بعز بلده وترابه ونيله، ما بيعرف يفرق بين قبيلة. بالكرنة والعوق المحلق نسره، كان زاد الكلام ساحة الخمج بيتقصروا قاهر يلا صم. وقت الرجال انعصروا صدرك لجة النيل، الطمح فوق جسره. عندك ضربة ليه فقر الخصيم قلامة، نفسك ميدنية وحاشا مي ظلامة. كتب الدنيا كلها بيحبرة وأقلامة، ما بدعدنا فايلك كان حصرنا كلامة. في اليوم ببشاتن والجماجم واقعة، كفك يا بهجايم منه خير الصاقعة. شمسك ديمة في اليوم المظلم، فاقعة والكازاك بتسقيه السموم الناقعة. جودك وابل العين بروق مورش، فقاه التلوب كسر رقاب انكش. كيك في اللحم بيشوي العظام موتش، وفرق الشتى ما بين الحديد والقش. ويا الجندي اللي عليك امل البلد مخطوط، يا الدخري اللي عليك امل البلد مخطوط. اخوك يا مروبه ما بغبر عيون الموت، كم خلينا تاريخ بالغيم منحوت، وكم شيدنا بفوق للسريه بيوت، وكم شيدنا بفوق للسريه بيوت. بالتاكيد يا هذه القوات المسلحه. شكرا جزيلا لك سعاده الملازم اول عمر عثمان علي احمد الاعسر. نحن شاكرين لك كثير، وبالتاكيد يعني كلمات جميله وكلمات معبره. وياهو الجندي السوداني يعني حديثه حديث قوي، رصاص وكماج والسودان بخير. محمد علي، نحن ماشيين على خواتيم هذه السهرة الوطنية العسكرية الجميلة المليئة بالحماس من الفرقة، فرقة سلاح المهندسين، أيضا بالحماس والكلمات الرصينة من حضرتك ومن سيادته ملازم أول عمر الأعسر. مرحب بك. وخواتيم بنسمع شنو؟ القوات المسلحة حامي حمى هذا الوطن، بدونها ما قامت حرب ولا دام سلام. لكل من أراد النيل من القوات المسلحة قولا أو فعلا أو تفكيرا، نقول تقول أهلا نقول مرحبا. تمد ايدك سلام مطلب، تصر وشك نكون أكعب، ولينا كديسة يوم تركب تخلي الناس دي تتعجب. أبشر والله. اللي بيربطنا به الجيش لا منصب ولا مرتب، لا مأكل ولا مشرب عشق. وطن جوانا يتركب جيشا عمره ما سنوات. من كرري وتعال احسب الحربين كرن مع الطليان دواسنا عجب، شمال افريقيا والجولان، المكسيك ونورماندي، الناقص نتم حطب. حتى الان وقت نادى المنادي يمن، صنعاء، حضرموت وعدن، مشاة مدعومة بالطيران، وكان الجيش هو السودان. جيشا لام من حلفة هدندوة نوبة زرقة عرب، نتباشر صباحات خير، ماسكين في بعضنا الشعب ما تفاخرنا بها قبيلة قط ما فرقتنا رتب. قائد الحامية نوباوي، قائد ثاني حلفاوي، حضرة صول معلاوي، رقيب اول من الفاشل زمازين والمدينة عرب. قائدنا يجيب المويه، رائدنا يعمر كوجة جندينا اللي بيجيبوا حطب. نفارق الأسرة بالسنوات وفوق الصيد نتغرب، قدمنا المهر أرواح، في ذاك يا وطني ما بنلعب. يا ما تقطعت أعضاء، كم اتشتتت أشلاء شبابا لسه غض رطب.
ينضموا فوق ناس الجيش. يمين اتبلى من اماتنا كم ما جبنا حي الله ستمت روح شال الرب. يمين ما يزغرتن اخواتنا لو ما كنا تيجان راسنا ضوي شهور. يمين اللي عقرن زوجاتنا لو كسنا رجوعنا سبب. يمين جندينا يوزن جيش معبى رتب وكددت ياك الدانا ترسوها الارض جبخانا حايمين في سموم وسخانه ابريش اسمهم هجانا. ينضموا فوق ناس الجيش. انزال في المكان ما بجلي تنفيذ المهام بالملي. نسر الجودة اسمه مظلي يوم دق الرباع الدوي. شوف كيف الحديد ده بسوي اسمه هنا الدفاع الجوي. استطلاع واستخبارة النقل الاساس حضارة اسلحة والمهمة ادارة. مين حدد مكان الغارة؟ ماركوني اللي بيجيبها اشارة. انضموا فوق ناس الجيش. ابشر والله. نرفع له تمامنا تحية. مدرة عدينا مدفعجية والجوية والبحرية ديلها الكثير ما شوية. يوم بقر البطون بتعبي تنزف الدموم وتكب لب نداك ديل يا ربي اسمه السلاح الطبي. انضموا فوق ناس الجيش والشرطة العسكرية. ضبطي وربط للجندية والموسيقى عسكرية فن بيادة. ضبط الخطوة بطيئة سريعة أو معتادة. وسموها الجبال كلية ما كلية. دي مصنع للرجال حربية ودائما في الصفوف قدامها. ده الزرع ونزع الغامة تكساس يوم تقوم بغيامة. فيا هذه الأرض تسمع كلام دستورنا في غناكي. ويا هذه العيون تدمع إذا نام الوطن باكي. ويا هذه القلوب تفجع إذا البتريدي خلاكي. ويا هذا الوطن أجمع رجالك وعزك الكاكي مبنى. ولا بنخاف نقول اشفعنا. معروفين رجال شفعنا. نكرم ضيفنا لو كان جوعنا لضيف جارنا نفس المعنى. كلامنا نقوله والعالم جبر يسمعنا والزارعنا غير الله اللي يجي يقلعنا. يا دايرنا شنقولك نطير ونرك عليه كيفنا. نكرم من عدم ضيفنا وكان قل الادب مجرد في الرقاب سيفنا من غيرنا. لك التحية المساعدة فني محمد علي عبد المجيد اللي أحرز المركز الأول في الإلقاء الشعري في يعني الصفوة الجنود. والتحية لك ملازم أول عمر عثمان علي أحمد الأعسر المركز الأول للإلقاء الشعري. ضباط التحية للقوات المسلحة أينما كانوا في كل ربوع الوطن. كل الوحدات العسكرية اللي شاركت في مهرجان الإبداع العسكري وستشارك بإذن الله في العيد ال63 للقوات المسلحة. والتحية لكل القوات المسلحة قادة وضباط صف وجنود في كل شبر من بلادي وهم يدافعون عن الوطن الكبير الوطن العزيز. يمنعون التهريب ويمنعون المخدرات يدحرون الأعداء من هذا الوطن الجميل وطن الخير. تحية لهم جميعا. وديل الجيش أسود غربية فرسان تب سياد المدفع والهاون والقناص بقد القلب. أسود حاشاها ما بتلعب وزي نار الجحيم تلهب. هديل الجيش وحاط الله وتمكنوا فيه جبل مرة. وديل الجيش وحاط الله وتمكنوا فيه جبل مرة. تحية لك المشاهد العزيز ولهذه المتابعة الطيبة في السهرة الوطنية العسكرية. التحية للفرقة الموسيقية فرقة سلاح المهندسين.
سلام تصفو النفوس ترتاح تصفو النفوس ترتاح تصفو النفوس ترتاح والكل مضطرب مرحب حباب وطني ايدك على ايدي ايدي سوداننا ضمانا ايدك على ايدي ايدي سوداننا ضمانا نزرع سهول وعمر نزرع سهول وعمر غير الكثير يا نقعد نلم الشمل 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 في وحدة لمانة نقعد نلم الشمل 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 في وحدة لمانة نسكت طبول الحرب لا طلق لا دانا نسكت طبول الحرب لا طلق لا دانا مرحب حباب وطني أفراح بلدنا تدور يا ربي يحميك أفراح بلدنا تدور يا ربي يحميك في قعدة ليل مردوم نقارة ومكيكي بالعرضة والدمدم غنى الخليل الخليل فيكي والطنبور عاشقين اغانيكي عاشقين اغانيكي أفراح بلدنا تدوم يا رب يحميكي أفراح بلدنا تدوم يا رب يحميكي مرحب حباب وطني مرحب حباب وطني بالوحدة بكرة نكون سلام العالم سوداننا بلد الكل مضعافا السالم سوداننا بلد الكل مضعافا السالم
نعيش في امان وطن الشموخ سالم. دايرين نعيش في امان وطن الشموخ سالم.